تعالوا أصدقائي نشوف هذا الموقع الجبار، مكتبة خرافية فيها أكثر من 1.5 مليون كتاب ومجاني، بتنزلهم هاي download for free. طبعا فيك تكتب اسم الكاتب، ال author، العنوان، ال series الى اخره. ولنفرض بدي ابحث عن كتاب بتعلق بال operating systems اللي هي نظم التشغيل، وبعمل find a book، هيعطيني مجموعة من الكتب اللي تحتوي على كلمة operating system. فيك تعمل download وفيك تعمل read book، طبعا بعد ما انك تعمل registration. موقع جبار، الموقع مرة ثانية اسمه On Read، يعني online library خرافية يا جماعة. لا تنسوا تشتركوا بالقناة. تحياتي.